خوتنا السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انني لاباس الحمد لله. خوتي حبيت نتكلم على التميمه هذه اللي اختارتها الجزائر للشان، وحبيت ندير ردة فعل كما نقولوا، وكذلك على هذا ردود الافعال الصبيانيه، وكما نقولوا هذا التمسخير هذا اللي راه صاري. اولا خوتي لازم نفهموا هذه التميمه وشنو هي. التميمه هي تجي كما نقولوا شخصيه، تقدر تقول هي كرتونية هكا خوتي. هي عبارة عن مجسم أو دمية أو شخص أو حيوان، المهم حاجة هكذايا يستخدم كشعار للبطولات الرياضية. تستخدم في البطولات الرياضية عموما لأغراض الترويج وكذا والتسويق، وإضافة جو مرح وبهجة بين الجماهير وهكذا، وتخلق الأجواء الجيدة. وتستخدم أيضا في المقاطع الرسوم المتحركة أو في العروض التلفزيونية هكذا خوتي. وكذلك يستخدموها في الجولات الخيرية وكذا. أنا مانيش فاهم خوتي علاش هذو خاصة، ما فهمتش أنا شغل. كما راكم تشوفوا خوتي، هم ليك التميمات اللي يستعملوهم بلدان أخرى في تنظيم كما نقولوا دورات رياضية، أو حتى في كأس العالم هكذا خوتي. وش من الفرق بين هذه اللي خدمناها احنا واللي خدموها هم؟ هذه تاع جنوب افريقيا تاع كأس العالم 2010 خوتي. انا مانيش فاهم وش من الفرق، ولا مش وش من الحاجة اللي خلتهم يتمسخروا بها وكذا. انا في الاخير راح نقول لكم حاجة خوتي. هنا دوك نزيدو نشوفو تاع مونديال روسيا 2018 كذلك خوتي. هاي ليك كما نقولوا مجسم عبارة عن كما راكم تشوفوا قدامكم، كما نقولوا حاجة كرتونية، حاجة دير البهجة، وكما قلنا هي للترويج وللتسويق لهذا العرس وكذا. هذه تاع قطر الأخيرة خوتي. هاي لك هذه ثاني. وش من الفرق خوتي؟ أنا لاحظت باللي خوتي كل ما هو جزائري وكذا كما نقولوا يديروا له سخرية رياضية أو كذا. هاي لك خوتي. وش من الفرق؟ هاو لك عبارة عن فانك كما احنا معروفين بالفانك، سموها القبطان وداروا كما نقولوا اللبسة الرياضية الجزائرية. انا ماني نشوف فيها حتى حاجة خوتي، وانتم زيدوا اعطيوني رايكم. انا قلت لكم كل ما هو جزائري يؤدي الى المسخرة الإعلامية.